عسلامة، اليوم باش نوريكم كيفاش نستعملوا la gamme vitamine C. اول حاجة نبداو بها هي la mousse nettoyante vitamine C اللي باش تنظف لنا ال peau نتاعنا en douceur، تمشي avec tout type de peau، ونجمو نستعملوها في الصباح وفي الليل. هكاكا نضمنوا انه ال peau نتاعنا نظيفة قبل ما نبداو نستعملوا les sérums et les crèmes تاعنا. ثاني مرحلة هي la lotion tonique اللي نجمو نستعملوها بيدينا ولا avec un coton disque باش تنظف لنا البشرة متاعنا وتحضرها l'étape الجاية متاع les sérums et les crèmes hydratantes وترطب البشرة. ثالث وأهم مرحلة في الروتين متاعنا هو le sérum anti-âge éclaircissant vitamine C. اللي يميز sérum Floraison انه naturel، très riche en vitamine C stabilisée، وفيه des hydrolats اللي مع بعضهم باش يعاونونا على تفتيح البقع الداكنة وتوحيد لون البشرة. نجمو نستعملوه في الصباح وفي الليل، والحاجة الباهية انه يمشي avec tout type de peau، حتى الناس اللي بشرتهم حساسة. نكملوا الروتين نتاعنا avec la crème hydratante éclaircissante anti-âge vitamine C de Floraison، اللي هي crème hydratante naturelle ترطب البشرة نتاعنا بالقدا وفي نفس الوقت ما تخليش un film gras. هذيك علاش نجمو نستعملوها في الصباح وفي الليل، وبمكوناتها الطبيعية عالية الجودة تخلي البشرة متاعنا bien hydratée، repulpée وفيها un coup d'éclat. وهذه كانت la routine naturelle vitamine C اللي تخلي البشرة متاعنا صحية وكلها إشراقة ونضارة.